لكم الكاميرا كده يا رجاله. بسم الله الرحمن الرحيم. في هنا لعنة الفراعنة، واللي معاها دي اي واحدة ب25. لعنة الفراعنة والتاني ده ب25. ماما بس مش هيقدر يطلع معانا النهارده. هنا الوقفات كبيرة او صغيرة ب5. صح يا ابو احمد؟ كبيرة او صغيرة ب5. هنا ده التأكيل اليدوي ب15 وده ب25. اليدوي ب15 صح؟ 25 25. تأكيل اليدوي رجالة عصافير أو حمام 25. هنا ده السنتي أي ده السنتي بجنيه. السنتي بجنيه. مؤمن الإزازة من دي على بعض. السنتي بجنيه برضه. السنتي بجنيه برضه يا رجالة. أي دواء من هنا السنتي بجنيه. وهنا الكيس اللي على بره ده عامل كام؟ ده بكام الجديد ده مو؟ الكيس على بعضه؟ ده الكيس على بعضه عامل 15. ده عرض كله كده ال3 سرنجات دول باختلاف الأحجام ب15. ده ممكن تجيب 25. ده ب20. ده ب20. 30. ده ب30 عرض. 3 زغطات برضه. هنا بقى ال3 دبل. دي ال3 ب5 والثانية ال4 ب10. دي ال3 ب5 يا رجالة، ودي ال4 ب10. وهنا دي بتاعت العصافير دي ولا ايه؟ دي بكام دي؟ الاتنين ب5 ال3 ب5 والبتين ب5 صح؟ ولا البتين ب10؟ البتين ب5 يا رجالة. هنا بقى دي اللي دي ب25 زي اللي انا كنت جايبها يا رجالة. جميع المقاسات. ايه؟ جميع المقاسات. جميع المقاسات ب25. والسرنجات من 5 لحد 30. في بقى طب ودي لوحدها لو حد عايز يركبها في سرنجة ب5. دي ب5 لوحدها. دي بخس السرنجة. بصوا يا رجالة، دي مثلا دي اهي ب5، دي ب10 مثلا، دي ب15 كده لغاية بقى 30 الكبيرة خالص. وكيلو الكلفة عامل كام؟ 18. كيلو الكلفة 18. بصوا يا رجالة مكونات الكلفة: ذرة وفول بسلة، ذرة عويجة، في برضو يعني بصوا الذرة الصفرا دي اهو، دي الذرة البلدي، في بسلة وذرة عويجة، في كله. كيلو ب18 ولا ب17؟ ب18. وهنا التحديق كيلو ب5. والكاس دي الاتنين ب15. اللي ورا الاتنين ب15. الكاس اللي ورا دي الاتنين ب15، وده الواحد ب10 وده الواحد ب10. وهنا كيلو ب5 الاتنين ب10 زي ما هو. هنعمل لكم فيديو تاني بقى رجاله للمكالف او المآكل والمساي او المشارب، الجزء اللي هناك ده، والعصافير بقى والفئران الهامستر وحاجات اللوفت وكده. يلا الناس اللي مش مشتركه ما تنسوش الاشتراك، وانتظروا الجزء التاني. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.